السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وتكونوا فرحانين، وهذا العام ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة وبالسلامه وبطولة العمر وبكل ما تمنيتو ان شاء الله. اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها ليه، واللي كيترجى شي حاجة يا ربي الله من مولانا ان شاء الله يوفرها ليه وييسر ليه الطريق ويسهل ليه الطريق، والله يعطيكم الطريق السهلة لجميع الاهداف ديالكم والاحلام ديالكم يا سيدي ربي، ويخليكم ديما مجموعين مع عائلاتكم وحبابكم وصحابكم ووالديكم. واش غادي نقول لكم، ان شاء الله يا ربي هاد السنة تدخل علينا بالافراح، وتكون ان شاء الله هاد راس العام ولا هاد النهاية ديال هاد الشهر هذا ديال شهر 12 ديال اخره العام يكون نهاية الاحزان دازت وبداية ديال الافراح ان شاء الله، ونفرحوا هاد العام يدخل علينا ان شاء الله نفرحوا فيه كاملين. هما كاع ايام الله بحال بحال، ولكن كنترجاو عام جديد، حياة جديده، افراح جديده، يتزادونا الافراح، يتزادونا الحوايج زوينين في حياتنا ان شاء الله، وكل واحد الله يكمل عليه. غبرت عليكم، ولكن مرة مرة ضروري خصني نطلع عليكم هكا شوية شوية. قلت نطلع عليكم مع العام جديد ان شاء الله نكون فيها الخير عليكم. اللي شاف هذا الفيديو ان شاء الله ويسمع هاد الدعوات من القلب ليكم وليا انا ولكاع الناس اللي كيتفرجوا فيا والناس اللي كيشوفوا اللي غيطيحوا في الفيديو صدفة، كنتمنى ان شاء الله كل شيء يا ربي يحقق لكم احلامكم وامنياتكم ويعطيكم صحيحتكم، surtout لان الصحة هي كل شيء. يعطيكم صحيحتكم في هذا العام الجديد ان شاء الله، وتمشي الحياة زوينة وسلسه وبلا مشاكل وبلا، واخا ما كاينش شي حياة اللي ما خص فيها المشاكل، ولكن تكون هكا الافراح اكثر، يعني الافراح تكون غالبه. المهم كنطلع لكم انا اليوم من مدينة مراكش. جينا نبدلو عاود الجو، وهذا مرة مرة كنبغي نبدل الجو وما كنبغيش نبقى في بلاصة وحده. الانسان كي صراحة راه حتى الرسول صلى الله عليه وسلم قال لكم سافروا تصحوا، ما عرفت انا واش هذا الحديث صحيح ولا ماشي صحيح. المهم صراحة كيعجبني لانه في السفر كيقول لك، لان في السفر فيه كتلقى طاقة جديدة، كتلقى ناس جديدة، كتعرف ناس جديدة، كتبدل الجو، كتبدل ال mood ديالك، كتبدل بزاف د الحوايج. انا ما عرفتش الا كان ماشي حديث صحيح ولا هذا غير سمعناه وتنقولوا هو فعلا فيه منافع وفيه بزاف ديال الحوايج، تجديد بزاف ديال الحوايج. المهم اليوم راه نص النهار ثاني ديال النهار، يعني بديت لكم الفيديو معطل. كنا déjà تغدينا في واحد ال resto غزاله، الصراحة ندمت اللي ما شاركتش معكم لان حطيت des stories وبزاف بزاف بزاف سولوني فين كاينه بالضبط، حيت هي resto جديدة هنايا في مراكش. كلشي تيسولني فين جات بالضبط، فين جات بالضبط، وقلت زعما كون غير صورت فيها وصورت localisation ديالها باش الناس يشوفوها، mais معليش مرة اخرى ان شاء الله الا رجعت ليها غادي نصورها معكم. تغدينا، دخلنا في حالنا نرتاحوا شي شوية، و après حتى الليل لان حتى العشية يبرد الحال شوية عاد نخرجوا نضربوا هكا دويره ونديكم تساراو معايا وتشاركوا معايا une vidéo جديدة ان شاء الله. وخليكم معايا حتى la fin ديال la vidéo. فاش نخرج العشية ان شاء الله انا غادي نصور معكم الدويره الخفيفة اللي غادي نديرو. Thank you. انا في الطواليت. اللي عنده الدراري يخرج يتسطى ها les toilettes. نضربوا دور يقول لك toilette toilette toilette، نضربوا دور يقول لك toilette toilette toilette، نبداو نتجاراو، تقول لك pressé pressé pressé، بدات تركل بدات تركل، pressé pressé pressé. يلا زيدوا. اوف صافي، ساليتو من les toilettes؟ Oui. يلا vas-y. عنبوره هاي، يلا. ديما حنا مقاتلين مع الطواليتات. يلا vas-y. ها هاد المرة باقا تجيب لي طواليت نتخاصم انا وياكم. عييت اختي عييت. المهم حنا جلسنا شوية ارتاحوا. الحاجة هي الحاجه. الله جلسنا ارتاحوا شي شويه، واللي بغى يدخل ثاني للطواليت يدخل، واللي بغى. حنا مشكلتنا مع الطواليطات، مع هاد البنات والله. اجي. لينا اجي اجي مامي. كتحب الديب صغير كيدخل في الدخل. لينا كتشوف هذا تيلعب الكره هنايا وبتدخل عنده، مشات حدا هذاك l'écran قالت لي واش ساد صاحبي؟ لا بغا يدخلها تلعب معاه تما الكره. بغيت تدخلي تلعبي معاه الكره. الله سيري عنده، سيري دخلي لعبي الكره. Ecco, guardala qua, eccola. ما حلش عليك صافي اجي خلي ساد. عنبر واش هادي حقا بدخل في وسط l'écran. زوين هنايا الجو زوين الصراحه. تلعب. شي ماما قلت لك مراكش واخا هكاك ما فيش الجو بارد بزاف، جو دافي زوين. قال لي ماشي ديري، قلت له غنحط التليفون نصور راسي. قال لي مصور راسو. فكرني في ديك ال rond-point ديال مصور راسو. المهم دابا وقفنا خدينا تصويرات زوينين، الجو مكالمي والهدوء والضويوات وداك الشيء والاتاويش واللعيبات. المهم دابا هضرنا شوية هنايا و سالينا، ودابا غادي نمشيو باش نتعشاو. ما عرفتش فين غنتعشاو، المهم تنفكروا فين نمشيو نتعشاو. ما عرفتش الناس كيبقاو يشوفوا quelques-uns، يعني الاغلبية دابا ولفوا الناس راه كيبقاو يصوروا في الزنقه، وكاين شي حد كيبقى يدير فيك. المهم عادي. نمشيو دابا باش نتعشاو ان شاء الله. ما عرفتش فين غادي نتعشاو. المهم انا غادي نشارك معكم كلشي وبقاو معايا في الفيديو. هادشي مامي راه ماشي له. والله الا شاده معاهم الستون. حيدي لي هاد الميكا، ما عجبتنيش. واخا ماما، تنوقف تنوقف. ما تمشي واتشو. جينا للمدينه، ندورو شي شوية في المدينه. سبحان الله، مراكش حنا فين ما جينا ليه خصنا نجيو للمدينه، وما يمكنش نجيو وما نجيوش للمدينه، ضروري ضروري. Oh، fais attention، كنتي غطيحي، ماشي مشكل، شديتي فيا، بغاف. اجي حدايا. ايوا المهم نمشيو ندورو شي شوية وناكلو شي حاجة وانتم معايا. يلا ماما، حتى انا خاصني ندي شي وحدين، هادو قدامو. كرسي ديال البنات. شوفي شوفي شوفي. بغيت نبدل دياولي. انا نقول لك اصاحبي. شنو مامي؟ عنبر فينا مولي زوينين. عنبر، اختاري ليا، اختاري عنبر فينا مولي زوين. نشوف الذوق ديال بنتي. Vas-y mamie. عجبوك هادو؟ كبارين بزاف. زوينين عليك. ها. كبار ولا صغار شويه؟ كبار. Attends mamie، كبار عليك هادو. هاكي. ياك تامو. تا نشوف انا في الكاميرا. بلاتي مامي. ما عرفتش. Très joli. هي على الصباغه، كتصبغني ولا كتقول الحقيقه؟ Tu dis la vérité ولا tu آه، الحقيقه، la vérité. La vérité. La vérité قال لك. La vérité. C'est la peinture. تيعرفش وقيلا هو الصباغه. C'est la peinture. Oui. ما فهمش، كتصبغني. شوية شوية عربية شوية عربية. شوية العربيه. هذا سيرو سيرو. انا كاع ما عندي مع هادشي. لا. ما تعجبنيش انايا، فيه العشوب وفيه كلشي، ولكن ما تعجبنيش. غندوق لك من هذا. زوين زوين. هاك الخطنجان شوية ما بيش، ولكن هذوك الصفوف ما سبحان الله ما تعجبونيش، في مقوت العشوب بلا قياس. Et voilà، enfin رجعنا للدار. شفتوا معايا، صورت لكم في الطريق فاش كنا راجعين. انا كيعجبني هذاك الشارع فاش كيديروا فيه هذاك الضوء هكا في السقف، زعما الفوق بحال مسقفين بيه وتيجيو زوينين. المهم رجعنا للدار صافي، سالينا نهارنا اليوم. شاركت معكم هكا ونطلع عليكم كيف ما قلت لكم وصافي. دابا غادي نمشي اخر مرحله، لبست بيجامتي، لبست حوايج الدار، نحك سنيناتي ونمشي نعس. صافي، هادشي اللي كاين. المهم غادي ننهيو الفيديو هنايا، نمشي نحك سنيناتي ونمشي في حالاتي، وكنقول لكم ما تنساوش ديما تهلاو فراسكم.